Guten Tag, liebe Zuschauer, schön, dass Sie zu unserem Fernseher Deutsch kommen. Sie schauen heißen Azar und Shady Berlin und Kulwait al-Alam. Ahlam bikum wa liqa mutajadad wa halaqa min halaqat al-Lugha al-Almanية. طبعا احنا في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن الجراماتيك، النهارده هنتكلم عن الايجنشافتن فون بيرسونن، يعني هتكون حلقتنا عباره عن ادجكتيف، معظمها هتكون صفات، هنتعرف فيها على الصفات اللي اقدر اوصف بيها الاشخاص. هناخد من الحلقه بتاعتنا كتير من الفورد شاتس، يا ريت نجيب ورقه وقلم ونكتب مع بعض الفورد شاتس اللي احنا هنتعلمه والصفات اللي انا اقدر استخدمها واوصف بيها البيرسونن او الاشخاص. طبعا انا لما بشوف حد بتعرف عليه بعرف سماته وبعرف طباعه، ببتدي اوصفه بقول ان الشخص ده فلايسي، الشخص ده مجتهد، الشخص ده ليب، الشخص ده لا، الشخص ده بيشتغل كتير، الشخص ده اكتيف، او الشخص ده، يعني في بعض الصفات اقدر استخدم الصفات ديت وابتدي اشوف ايه الصفات اللي ملازمه للبيرسونن او الاشخاص. ده موضوع حلقه النهارده، هنتعرف عن الايجنشافتن فون بيرسونن او سمات الاشخاص. هنبدا في البدايه بالعنوان بتاعنا وهو ايجنشافتن، يعني ايجنشافت يعني سمات، صفات فون بيرسونن للاشخاص. هنتعرف فيها زي ما بقول سمات الاشخاص او صفات الاشخاص، ونشوف ايه الصفات اللي انا اقدر استخدمها للشخصيات وابتدي اوصف بيها الاشخاص فيما بعد. زي ما بقول نجيب ورقة وقلم ونكتب مع بعض الصفات اللي احنا هنتعرفها او السمات الشخصية اللي احنا نقدر نوصف بيها اصدقائنا، نوصف بيها اصحابنا، نوصف بيها معارفنا، زي ما بقول عن طريق الباوربوينت اللي احنا عملناه لكم النهاردة. ونشوف مع بعض اول سمة في حلقتنا النهاردة يا ترى هتكون ايه. نشوف مع بعض الباوربوينت. Eigenschaften von Personen. وزي ما قلنا تعالوا نبدا بايجنشافتن، وايجنشافتن يعني سمات، فون بيرسونن سمات الاشخاص او الصفات اللي انا اقدر اوصف بيها الشخصيه. وتعالوا نشوف مع بعض اول صوره ديت ونشوف ايه الناس ديت. Diese Leute sind wie die Bienen. Immer beschäftigt sie arbeiten viel und gern. Diese Leute sind wie die Bienen, immer beschäftigt. Sie arbeiten viel und gern. الناس دي sind wie die Bienen, زي النحل. كلمة بينه يعني نحلة والجمع بينن. الناس دول بيشتغلوا شغل من نار. Diese Leute sind wie die Bienen, immer beschäftigt. وكلمة beschäftigt يعني مشغول. الناس دي مشغولة دايما. Sie arbeiten viel und gern. Arbeiten viel, بيشتغلوا كتير. Und gern. Gern بيحبوا الشغل بتاعهم. يا ترى الناس دي الصفة بتاعتهم ايه؟ بسميهم ايه؟ ها؟ يا ترى عرفنا الإجابة؟ Genau. Tüchtig oder fleißig. كلمة tüchtig، كلمة tüchtig يعني واحد ماهر، oder fleißig مجتهد. السمة دي أو الصفة دي بيكون لناس sind wie die Bienen. شغالة زي البينن، زي النحل زي ما قلنا. immer beschäftigt، دايما الناس دي مشغولة، عندها شغل كتير. sie arbeiten viel، بتشتغل كتير. und gern. tüchtig، كلمة tüchtig يعني ماهر، وكلمة fleißig يعني مجتهد. فلايس اللي هو الاجتهاد، وفلايسig يعني مجتهد. طيب تعالوا نتعرف على السمة الثانية، وهي نشوف كده الأول، نشوف إيه مواصفات الناس ديت ونحاول نطلع أو نخمن مع بعض الصفة بتاعته بتكون إيه. Diese Leute kennen die Regeln gut. Sie machen, was richtig ist und was von ihnen erwartet wird. Diese Leute kennen die Regeln gut. الناس دي كانن عارفين دي ريجلن القواعد gut. الناس دي فاهمة القواعد كويس. sie machen was richtig ist، عارفين بيعملوا ايه، هما بيعملوا الحاجة الصحيحة. und was von ihnen erwartet wird، والحاجة التي تطلب منهم او الحاجة المتوقعة منهم. يا ترى عرفنا الصفة بتاعتهم بيكون ايه؟
pflichtbewusst oder verantwortungsbewusst. هو معنى كلمة بيفوست لما يقول الشخص ده بيفوست يعني الشخص ده واعي أو الشخص ده مدرك. وطبعا كلمة بفليشت يعني إلزام. كلمة بفليشت يعني إلزام، وكلمة بفوست أقول إرس بفوست يعني هو شخص واعي شخص مدرك. فلما أجي أقول بفليشت بفوست يعني الشخص ده واعي بالالتزامات بتاعته، يعني واحد قائم بواجباته بيقوم بالشغل بتاعه. كلمة بفليشت بفوست يعني قائم بواجباته. أما فيرانتفورتونجس بفوست، كلمة فيرانتفورتونج يعني مسؤولية، الفارس فيرانتفورتن، وعندي كلمة فيرانتفورتليش يعني مسؤول، ففيرانتفورتونج يعني مسؤولية. فيرانتفورتونجس بفوست يعني شخص مسؤول، الشخص ده فاهم هو بيعمل ايه وبيعمل الحاجات زي ما هو فاهم القواعد كويس قوي وفاهم الرجل كويس قوي، وهو بيعمل حاجة صحيحة أو على ما يرام ومخت فاس فون إن إيفاتد فيرد، وبيعمل الحاجة المتوقعة منه. تعالوا نراجع مع بعض على الكلمات. كلمة بفليخت يعني إلزام، وزي ما قلنا كلمة بفوست يعني إنسان واعي أو مدرك. ولما أجي أقول زلبس بفوست يعني ده واثق من نفسه، يبقى كلمة بفوست إحنا قلنا معناها واعي أو مدرك. ولما أجي أقول الشخص ده زلبس بفوست يعني إنسان واثق من نفسه أو واثق من ذاته. فأنا عندي بفليشت بفوست يعني بفليشت بفوست يعني واحد قائم بواجبات، واحد بيقوم بشغله على ما يرام. أوضة بسمي الشخص ده في أنفورتونجس بفوست، يعني في أنفورتونجس بفوست، في أنفورتونج اللي هي المسؤولية، وبفوست قلنا يعني واعي أو مدرك بالمسؤولية، يعني واحد مسؤول، واحد على قدر تحمل المسؤولية. نشوف زي ما قلنا شرح الصفة ديت، ان الناس ديت كنن، وكنن قلنا يعني يعرف تي ريجل، ريجل يعني القواعد كود، فاهم القواعد كويس جدا. سي ماخن فاس ريشتيش است und was von ihnen erwartet wird. نشوف مع بعض السمة الثالثة في حلقتنا النهاردة. هنشوف نفهمها الأول وبعد كده نحاول نخمنها. Diese Leute sagen nicht sofort was ihnen in den Kopf kommt, sie denken zuerst nach, bevor sie sprechen. Diese Leute sagen nicht sofort, was ihnen in den Kopf kommt. Sie denken zuerst nach, bevor sie sprechen. Yani ikanda. Schuf aul gomla. Diese Leute sagen nicht sofort, was ihnen in den Kopf kommt. Ines deyat sagen nicht sofort, ما بتقولش بسرعة أو في الحال was in den Kopf kommt، الحاجة اللي بتخطر في دماغها. لأ، الناس دي بتعمل إيه؟ sie denken zuerst nach، nachdenken يعني يومين التفكير، بتفكر كويس، before sie sprechen، قبل ما بتتكلم. يا ترى الناس دي بسميها إيه؟ يعني ناس مش متسرعة، مش بتقول على طول الحاجة اللي بتخطر في دماغها، لكن الناس دي بتفكر كويس جدا وقبل ما بتتكلم، قبل ما تقول رأيها أو قبل ما تتحدث بيكون فكرت كويس جدا وتعبر عن ما الحاجة اللي هي أمعنت التفكير فيها. يا ترى الشخصية دي بسميها إيه؟ بسمي nachdenklich. يعني إيه nachdenklich؟ يعني الشخص دوت ممهن التفكير أو بيفكر بإمعان، يعني بيفكر بدقة، يعني واحد مش متسرع لكن واحد بيفكر كويس جدا. فأنا عندي الفعل دينكن يعني يفكر، وعندي ناخ دينكن يعني يمهن التفكير، يعني يفكر بعمق. يعني أنا مش شخص متسرع أن أنا يجيني موضوع أو تيجي مشكلة أو حاجة وأتسرع بالرد فيها على طول، لأ أنا بفكر كويس جدا قبل ما أدي القرار بتاعي أو قبل ما اتخذ القرار بكون فكرت فيه كويس بحيث ان انا ادي اجابة دقيقة ومقنعة. قلنا الناس دي بنسميها nachdenklich، ونachdenklich يعني واحد ممعن التفكير. تعالوا نتعرف على الشخصية التالية ويا ترى هنعرفها ولا لا. Diese Leute wissen wie man sich richtig verhält. Sie sagen immer bitte und danke,
Sie grüßen freundlich und bieten alten Leuten im Bus ihren Sitz an. Diese Leute wissen, was man sich richtig verhält. Ja, nie verhalten. Ihr Zorf. Enesti wissen, Arfa, wie man sich verhalten, sei ihr Zorf richtig. Bishakl Sahih. Enesti Arfa, sei ihr Zorf, Bishakl Sahih. Sie sagen immer bitte und danke. Daiman bitul kelmet bitte, kelmet danke. Sie grüßen freundlich. Grüßen, behayu freundlich, put. Und bieten alten Leuten im Bus ihren Sitz an. Anbieten, yani adem, im Bus, für Bus bitachum ihren Sitz. El mekan bitau bi adem lin nas el alten Leuten. Lau andu mekan. قاعد في كرسي ولا حاجة وشايف ناس كبيرة تستحق المكان على طول سوفات بيتن زي ايرن سيتس ام بوس ان ام بيتن يعني بيقدم المكان بتاعه للناس كبار السن. يا ترى الصفة بتاعت الناس دي بنقول عليها ايه؟ هفلش. وكلمة هفلش يعني مهذب. زي ما قلنا الناس دي عارفة بتتصرف ازاي بشكل صحيح. Sie sagen immer bitte, دايما بيقول bitte من فضلك ودايما بيقول danke, بيستخدم الألفاظ اللطيفة كلها في الحديث. الناس دي مهذبة. Sie grüßen freundlich, لما بيحيوا حد بطريقة بيكون فيها ود, طريقة freundlich, بطريقة ودودة. Sie bitten alten Leuten im Bus ihren Sitz an, بيقدموا الأماكن بتاعتهم في الباص لما بيلاقوا حد كبير في السن بيتنازلوا عن المكان بتاعه بسرعة عليهم. الناس دي بنقول عليها هفلش أو ناس مهذبة. طيب تعال نشوف الصفة التالية أو السمة التالية. Diese Leute lügen nicht. Sie sind offen und sagen die Wahrheit. تعال نشوف الوortschatz أو الكلمات اللي احنا عايزين نعرفها. Diese Leute lügen nicht. الناس دي lügen يعني lügen يكذب. الناس دي ما بتكذبش. يبقى لوجن يعني يكذب ومنها كلمة لوجر يعني كذب. الناس دي ما بتكذبش. Sie sind offen und sagen die Wahrheit. Wahrheit يعني الحقيقة. Sagen الناس دي ما بتكذبش. الناس دي بتكون واضحة وبتقول الحقيقة. يا ترى الناس دي بنسمى بتاعتها ايه؟ أو بنسميها ايه؟ ehrlich. وكلمة ehrlich يعني واحد مخلص, واحد أمين بيقول الحقيقة. ده بقول عليه ehrlich. ehrlich يعني واحد مخلص أو صادق أو مخلص ما بيكذبش, بقول عليه ehrlich. نشوف مع بعض الكلمات تاني. Diese Leute lügen nicht. الناس دي ما بتكذبش. Sie sind offen und sagen die Wahrheit, وبيقولوا الحقيقة. طبعا كلمة ديزو لو وقفنا وقفة على في دي تعتبر ديمونستراتيف برونومن. يعني في عندي ديزر وفي عندي ديزو وفي عندي ديزس. ديزر لو كان الأرتيكل بتاع حدير أقول مثلا داس ist ein Junge. ديزر Junge heißt أحمد. الغلام ده أو الولد ده اسمه أحمد. داس ist ein Bleistift, der قلم رصاص. ديزر Bleistift ist sehr gut, أو ist billig. طيب أما إمتى أقول diese للكلمة الفيمينين؟ Das ist eine Frau. Diese Frau kommt aus Italien. السيدة دي جاية من إيطاليا. وطبعا dieses للكلمة الأرتيكل بتاعها das, زي ما أقول das ist ein Buch. Dieses Buch ist interessant. الكتاب ده بيكون شيق أو ist teuer أو ist billig. يبقى dieses للكلمة الأرتيكل بتاعها das. Diese الأرتيكل بتاعها دي سواء كان فيمينين مؤنث أو كان بلورال. وديزا للكلمة الماسكولين أو الكلمة المذكرة. للكلمة المذكرة. تعال نشوف مع بعض الصفة التالية أو السمة التالية. Diese Leute finden es schwierig vor anderen Leuten zu stehen und zu sprechen. Sie sind ein bisschen ängstlich in einer Gruppe. نقرا مع بعض الجملة مرة كمان. Diese Leute finden es schwierig
vor anderen Leuten zu stehen und zu sprechen. Sie sind ein bisschen ängstlich in einer Gruppe. NSD finden, ja, du, es ist schwierig. Schwierig, ja, nicht saub. Asib. El Hage, die schwer, ja, nicht il, auch saub. Schwierig, Hage, asib, auch saub, gedan, vor anderen Leuten zu stehen. Saub, gedan, nun, ja, vor dem Nestanier. Max so viel mehr, schon vor dem Nestanier. Und zu sprechen, um etwas zu kennen. Sie sind ein bisschen ängstlich in einer Gruppe. دائما بيكون عندهم الشعور بان الى حد ما ein bisschen ängstlich بيشعروا بالخوف من المجموعه. يا ترى الناس دي بنقول عليها ايه؟ شوشتارن. وكلمه شوشتارن يعني خجول. زي ما احنا شايفين في الصوره اهي واحده خجوله اهي. فكلمه شوشتارن يعني خجول. الناس دي فندن اسي شفيرش شايفين صعب جدا فور اندرن لويتن سو شتين صعب انه تقف قدام ناس وتتكلم ما عندهاش الجرأة und zu sprechen und meine Schwester eine Art auf die Kelle und den und dem Nähe sie sind ein bisschen ängstlich einer Gruppe wie bei vielen Dom Tachauf mit den Magmoa mit Darschi Wege Hinnes in es gibt ob a Schüchtern ja nicht Schüchtern ja nicht Chagul نتعرف مع بعض على السمة التالية وهي diese Leute finden es wichtig die Natur nicht zu zerstören. Pflanzen und Tiere sollen auch noch für die nächste Generation existieren. Diese Leute finden es wichtig die Natur nicht zu zerstören. Pflanzen und die Tiere sollen auch noch für die nächste Generation existieren. Darum halte ich keine Gute, und diese Leute finden es wichtig, sie finden die Hage tatuba muhemma, die Natur, wo kann mit Natur, yani al-tabia, nicht zu zerstören, und zerstören yani dammar. Sie finden die Hage muhemma gedda, nechna man dammarsch, man umschib tadmir al-tabia. Und die Pflanzen und Tiere in der Betät und Hayonet sollen auch noch für die nächste Generation existieren. Pflanzen in der Betät und Tiere sollen auch noch für die nächste Generation existieren. El Hage di el Nebetät und Hayonet lazim tamtad. للجيل القادم لازم يحافظوا على النباتات لازم يحافظوا على الحيوانات انها ما تنقرضش ان ما يحصلش ليها انقراض او انها يحصل ليها انقراض من الطبيعه ويحافظوا عليها عشان تمتد للاجيال القادمه يا ترى الناس دي بنقول عليها ايه Umfeld bewusst يعني ايه Umfeld bewusst يعني صديق للبيئه طبعا كلمة Umwelt يعني البيئة كلمة Welt لوحدها يعني عالم وكلمة Umwelt يعني البيئة وكلمة Bewusst احنا قلنا واعي او مدرك فلما اجي اقول Umwelt Bewusst يعني الشخص ده مش هقول عليه واعي بالبيئة او مدرك لكن الشخص ده صديق للبيئة الناس دي بتحاول انها ما تدمرش البيئة بتحاول انها تحافظ على البيئة وتحافظ على الحيوانات وتحافظ على النباتات بحيث انها شايفها من أهم الأهداف بتاعتها إنها تحافظ عليها وتسلمها للأجيال القادمة زي ما قلنا بقول Umwelt bewusst Umwelt bewusst يعني إنسان مدرك للطبيعة أو واحد صديق للبيئة نشوف مع بعض السمة التالية Diese Leute denken, dass sie besser sind als sie wirklich sind. Diese Leute denken, dass sie besser sind, als sie wirklich sind. Sie glauben, dass sie mehr können als alle anderen Leute. Ines Diva. Dann schufen Halil Kemet Mabade. Diese Leute denken, dass sie besser sind, als sie wirklich sind. Ines Diva Fakkar. Ines Diva besser, afdal, als sie wirklich sind.
فاكرين يعني حقيقي، فاكرين نفسهم هم احسن من الواقع بتاعهم، يعني شايفين نفسهم ان هم احسن حد واحسن من هم بالفعل موجودين على الطبيعه اللي هم فيها، شايفين نفسهم هم الصح، شايفين نفسهم ان هم الاحسن. Sie glauben, dass sie mehr können als alle anderen Leute. Sie glauben, dass sie mehr können als alle anderen Leute. شايفين أو بيعتقدوا إنهم مehr können، يقدروا يعملوا حاجة كتير als alle anderen Leute عن بقية الناس التانية. دول بنقول عليها إيه؟ überheblich. überheblich يعني واحد متعجرف oder arrogant. arrogant واحد متكبر، oder überheblich أو واحد متعجرف. überheblich متعجب، oder arrogant واحد متكبر. diese Leute lachen oder lächeln selten oder nie. يا ترى الناس دي بيكون ايه؟ diese Leute lachen oder lächeln selten oder nie. الناس دي lachen بتضحك، oder lächeln أو بتبتسم selten، نادرا ما بتضحك أو بتبتسم، oder nie أو أبدا لا بيضحكوا ولا بيبتسموا. الناس دي بنقول عليها إيه؟ ernst. وكلمة ernst يعني جاد، واحد جاد تلاقيه كشري كده. diese Leute lachen oder lächeln selten oder nie. نادر ما بيضحكوا أو بيبتسموا، oder nie أو أبدا عمرهم ما بيضحكوا ولا بيبتسموا، بنقول عليهم ernst. شوف مع بعض السمة التالية. diese Leute hören gut zu. sie wollen verstehen was gesagt wird. sie lassen sich nicht ablenken. طبعا wollen في حرف O، يعني Entschuldigung في حرف O زيادة. diese Leute hören gut zu. zu hören يعني بينصت، الناس دي بتنصت كويس جدا. sie wollen هنا في O زيادة. Sie wollen verstehen، عايزين يفهموا، was gesagt wird، عايزين يفهموا الحاجة اللي بتقال. Sie lassen sich nicht ablenken. والناس ديت مش بتسمح بأنها ablenken، يعني أنها تتشتت أو تلهى. الناس دي ما بتديش فرصة لأنها يحصل ليها ablenken، يحصل ليها تشتيت أو ما بتنشغلش عن شيء. Diese Leute hören zu, hören gut zu, بتنصت جيدا. Sie wollen verstehen، عايزين يفهموا، was gesagt wird، عايزين يفهموا الحاجة اللي بتتقال. Sie lassen sich nicht ablenken، ما بيديش فرصة انهم ينشغلوا عن الحاجة اللي بيسمعوها. بنقول على الناس دي انها aufmerksam. aufmerksam يعني واحد يقظ، واحد منتبه، ومنها aufmerksamkeit اللي هو الانتباه او اليقظة. aufmerksam يعني واحد منتبه او واحد يقظ. diese Leute machen gern einen Spaß. sie bringen andere Leute gerne zum Lachen. الناس دي machen gern einen Spaß، بيحبوا يقولوا Spaß، الفكاهة، الضحكة. sie bringen andere Leute gerne zum Lachen، بيدفعوا الناس التانيين للضحك. بنقول عليهم ايه؟ witzig. وكلمة witzig يعني واحد فكاهة، واحد بيقول دعابات كتير، شخص فكاهي، شخص بيقول دعابات كتير. diese Leute machen gerne einen Spaß، بيحبوا يقولوا Spaß، حاجات ضحك ولعابة ودعابة. sie bringen andere Leute gerne zum Lachen، بيدفعوا الناس الآخرين للضحك. شوفوا بعض السمة التالية وهي diese Leute machen am liebsten nichts. arbeiten ist nicht ihr Ding. diese Leute machen am liebsten nichts. أحب حاجة إنهم ما يعملوش حاجة. arbeiten ist nicht ihr Ding. الشغل ده مش هدف ليهم أو مش الشيء بتاعهم. الناس دي بنقول عليها فاول، وكلمة فاول يعني واحد كسول، واحد بليد. الكسلان أو الكسول بقول عليه فاول. diese Leute machen am liebsten nichts. ما يحبوش يعملوا حاجة. arbeiten ist nicht ihr Ding. مش الحاجة بتاعتهم. Auf diese Leute kann man sich verlassen. Sie bleiben an deiner Seite auch
in schwierigen Situationen. Diese Leute kann man sich verlassen. Sie bleiben an deiner Seite auch in schwierigen Situationen. Wie oft gehen wir in schwierigen Situationen viel morgen verlassen. In es die nur hey, treu, nes, treu, yani, muchlesser auch. Zuverlässig, yani muthak au mausub bihi. Zuverlässig, yani shakhs mausub bihi. Auf diese Leute kann man sich verlassen. Auf diese Leute kann man sich verlassen. Auf jemanden verlassen, sich verlassen, yani yatamid ala. Auf diese Leute kann man sich verlassen, wahid yadar yatamid alihum. Sie bleiben an deiner Seite auch, wir fugen weg, wie sind du. Schwierigen Situationen für Mawakif al-Asiba. Diese Leute kommen nie zu spät zu einem Termin. Ja, die meine Herr, die kommen nie zu spät, um Ramatik mit Achara zu einem Termin, Limait. Ja, die meine Herr, die bekommen pünktlich. Okay, pünktlich, ja, die Mundabit fimaid, du bietet fimaid, du besabt. Pünktlich, ja, die Schachs, auch er ist pünktlich, ja, wie gefimaid, du بالظبط. يبقى الناس دي عمرها ما بتتأخر والناس دي بتكون ملتزمة في ميعادها وبتكون منضبطة. بالسمات اللي احنا قلناها أو الصفات اللي احنا قلناها أعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم نكون وصلنا لختام حلقتنا النهاردة. Also das war's für heute, liebe Zuschauer. Also dann auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal und Tschüss.